والله اطلب تساعدوني، والله عندي عيله، عندي 7 اطفال والله كلهم صغار، ودحق انا احبي على ركبي والله العظيم، ودحق على ولد، عندي بنيه معاقه عمرها 10 سنين، بلشي يعني طرف رجلي قدموا لي بلشي مساعدات، والله ما شيء يعني والله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدأنا بحلم بسيط، وعسى أن يكبر هذا الحلم بأن نعيش بعالم بلا فقر، وإن كان هذا الحلم مستحيلا فالأمل موجود بمشيئة الله سبحانه وتعالى، لأن الناس للناس وإذا خليت خربت. هيا بنا نبدأ سعادة جديدة. أجاوبك على السؤال إذا عرفتين أربحك. والله إن شاء الله. 1 زائد 1. 2. ربحتي معنا 100 ليرة تركي. سؤال ثاني، 2 زائد 2. 4. ربحتي معنا 100 ثانية. 1 زائد 3. 4. ربحتي معانا 100 ثالثة. 5 زائد 3. 7. 8 عفوا. ربحتي معانا 100 رابعة. 1 و1. هذا المصاري ربحتيهن انت بجدارتك، ما حدا جاء وانه قال لك هاي تبرعات او شيء، هذا مساعدات من اهل الخير. الله يعطيكم العافيه اخوي، الله يوفقكم، الله يكثر خيركم ان شاء الله، الله يكثر اهل الخير. الله يسلمك. شنو اصابتك انت؟ اجرش مبتوره؟ والله ضربتها غرغرينه بعيد عنكم. وقطعوه. اي والله. ايش تطلبين من اهل الخير انه العالم السادس؟ والله اطلب تساعدوني، والله عندي عيله، عندي 7 اطفال والله كلهم صغار، ودحق انا احبي على ركبي والله العظيم، ودحق على ولد، عندي بنيه معاقه عمرها 10 سنين، بلشي يعني طرف رجلي قدموا لي بلشي مساعدات، والله ما شيء يعني والله العظيم. ان شاء الله راح نعرض هاي الحلقه وان شاء الله حدا يلبينا ان شاء الله ونقدر نساعدكم. ان شاء الله، الله يوفقكم ان شاء الله. هاي الطفله ما تحكي؟ لا والله ما تحكي، صار عمرها 10 سنين هالنومه هاي. ما تحكي بنوم؟ لا والله. الله المستعان. ايش يلزمها هي؟ يلزمها ساعدونها والله، يعني كرم الله احفاظات يلزمها، يعني تعرف مساعدات يعني ليها. طيب راح اسالك سؤال ثاني ليها. 1 و1. 2. ربحتي معانا 100. 4 زائد 4. 8. ربحتي معانا 100 ثانية. هاي ليها، هاي من أهل الخير لكم وربحتيهن انت بجدارتك. تطلبين شيء ثاني؟ اي والله اطلب، والله اطلب منكم مساعدة من الله منكم، تضحكون علينا اني وبنتي ضحك معاقات بالقاع وما لينا حدا غير الله، وانتم يعني ساعدونا. ان شاء الله راح نعرض هاي الحلقة، قلت لك ان شاء الله من اهل الخير اكيد اللي حدا يجي يتبرع لكم بشيء ان شاء الله نقدر نساعدكم به. الله يوفقكم، الله يكسر خيركم، الله يوفقكم ويكسر خيركم. هذا ما رأيناه وسمعناه من الخالة خولة، بأن تناشد أهل الخير والمنظمات الإنسانية بأن يساعدوها ويركبوا لها أطراف. نناشد أهل الخير أنه يساعدوها، ووضعها مأساوي جدا جدا، ونناشدكم أنه تركبوا لها طرف، والله يجزاكم الخير. الله يسلمك اخوي. شلونكم اخباركم؟ الحمد لله، الله يسلمك، الله يوفقك، الله يجزاك الخير. خالتي، احنا مسوين مسابقه. اسم مسابقتنا الخلية بخربه. ايوه والله صح. اسالك سؤالات اذا إيه، تفضل. عرفتيهن راح اعرف. تفضل. اي والله اذا اقدر اعرفهن، تراني زاد ام يتيم يعني. ان شاء الله راح تربحين. 1 + 1؟ اثنين، مو اثنين؟ اثنين. اثنين. ربحتي معانا 100 ليرة تركي. يعطيك العافيه. اسالك سؤال ثاني. تفضل. 2 + 2؟ ثلاث. ثلاثة. 2 + 2؟ 2 + 2. هذول اثنين. أربعة. حطينا فوق اثنين أربعة، صحيح. اي صح. ربحتي معانا 100. يعطيك الف عافيه، الله يوفقك. 1 و3؟ 1 و3 أربعة. وواحد النوب؟ اثنين. خمسة. لا، خمسة. ربحتي معانا 100. يعطيك النوب. العافية، الله يوفقك، الله يطول عمرك يا أخوي. 1 و1؟ اثنين. اثنين. ربحتي معانا 100. يعطيك رابع. العافية، الله يوفقك، جزاك الله خير. الله يسلمك. ايش بيو؟ والله درويش، ما عندي غيره زين. ايش اسمه؟ عز الدين على الدين. عزوم، رد على العمر عزوم. شلونك؟ اخبارك؟ قول الحمد لله. الحمد لله. شلون امورك؟ زين. ايش يلزمك؟ والله يا أخوي عشان ما أغبي عليك، يلزموا دواء كل شهر 70,000، وهنا نروح ما ينطونا إلا بمصاري. ايوه، شلون صحتك عز الدين؟ زين. اخبارك؟ اللي راسك فوق. تعرفني؟ عموه، قول عموه. ان شاء الله راح اجيب لك كل ادويتك يعني. الله تمام؟ يسلمك، الله يوفقك، الله يطول بعمرك. ايش مرضه خالتي؟ والله ضمور بدمر. ضمور بدمر. ايه، وهاي الراتشيتات. خالتي، راح ننشر احنا هاي الحلقة وان شاء الله اهل الخير الله راح يسلمك، يساعدونا. الله يوفقك ويطول وراح بعمرك. اجيكم مرة ثانية ان شاء والله الله. امبارح بإذن كنت اشتغل بالاجرة اللي اجيب له حبوب، صدق. الله. صح، الله وعلى الله المستعان. الحمد لله. راح انشر هاي الحلقة وان شاء الله اهل الله الخير ما يسلمك يقصرون يا معنا. اخوي. هذا هن عندي الراتشيتات، اذا تريد اسمهن زاد. ما بي مشكله، جيبي لي الراتشيتات. هي. هذا ما رأيناه وسمعناه من الخالة شمسة بأن ابنها مريض بضمور بالدماغ، وتناشد أهل الخير بأن يساعدوها. حالتها المعيشية سيئة جدا، وتناشد أهل الخير، وانخليت خربت. السلام عليكم. الله عليكم السلام. الاسم بالخير؟ محمد. اخوي محمد، احنا مسوين مسابقة اسم مسابقتنا انخليت خربت. نسألك سؤالات، اذا عرفت السؤالات تربح معنا. تفضل. 4 + 4؟ والله أنا ما درست شيء، ما أعرف. 1 و1؟ أه؟ 1 و1؟ اثنين. اثنين. ربحت معانا 100 ليرة. هذا للبنيات. 2 و2؟ أربعة. أربعة. ربحت معانا 100 ثانية. 5 و5؟ 10. ربحت معانا 100 ثالثة. ايش وضع بنات؟ خرس، ما يسولف. نوب ما يسولف.